once again. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وبصحة جيدة يا رب. النهاردة ان شاء الله جايبالكم مشروب سحري للقضاء على الكحة وتهدئة الصدر وتنظيف الصدر من اي بلغم، بما اننا داخلين على موسم الشتاء وطبعا ادوار البرد كتير جدا. ربنا يحفظنا جميعا ويحفظ اولادنا. وبما ان انا عندي برد وباين على صوتي، فبجد افتكرت المشروب التحفة ده وقلت لازم اعمل فيديو عليه. هو مشروب ورق الجوافة. ورق الجوافة بجد المشروب ده تحفة، ولازم تجربوه وتجربوه باستمرار، كمان هيريحكم جدا جدا. وكمان المشروب ده ورق الجوافة سعره رخيص جدا. ورق الجوافة مفيد جدا جدا وسعره رخيص. انا هعمل لكم المشروب سهل قوي وبسيط. هاخد 4 ورقات من ورق الجوافة. ما تقلهوش قوي، يعني هو كويس قوي 4 ورقات. وبعد كده بتحطوها مثلا في فنجان او كوباية، وبعد كده بتنزلوا بقى عليه بالمية المغلية. لان المشروب ده بجد بجد صحي جدا. هتنزلوا عليه بالمية المغلية وتسيبوه منقوع لمدة ربع ساعة. لازم يكون منقوع لمدة ربع ساعة عشان يتقل. وبجد المشروب ده هيهدي الصدر بطريقة مش طبيعية بجد. وكمان هيقضي على البلغم، وتقدري تستعمليه كمان لأطفالك، بس طبعا فوق السنة، عشان هتحليه بعسل نحل. وطبعا كلنا عارفين ان قبل السنة ما ينفعش ان انت تستعملي للأطفال عسل نحل او سكر، فهتقدري تديلهم المشروب ورق الجوافة بدون اي سكر او عسل نحل. لكن طبعا للكبار تقدري تحليه بعسل نحل. وكمان تقدري تضيفيله ليمون، نص ليمونة. لو انتي مثلا في ناس صدرها بيقفل من الليمون او ما بتحبوش او ما بتستحملهوش، فتقدري تضيفي عليه عسل نحل وبس. ما تضيفلوش اي حاجة تاني. لكن طبعا الليمون حلو جدا جدا. لو عندك لو في احتقان في الزور فالليمون مفيد جدا. فتسيبي المشروب منقوع لمدة ربع ساعة، وبعد كده تصفيه وتقدري تحليه بعسل نحل. انا هسيب المشروب منقوع ربع ساعة وهوريهولكوا بعد ربع ساعة. وده شكله بعد ما سبته ربع ساعة. بجد مشروب حلو جدا جدا وهو تقل. لما اتنقع لمدة ربع ساعة ياريت تجربوه وهيعجبكم جدا جدا. وتقدري تحليه بمعلقة عسل نحل، وتقدري تضيفيله نص ليمونة. وبجد المشروب ده هيقضي على الكحة، ياريت تجربوه هيعجبكم جدا جدا. ويا رب تستفادوا وياريت. وبجد المشروب ده طعمه حلو جدا جدا، طعمه جميل وهيعجبكم قوي، وكمان مفيد جدا. ويا رب يحفظكم جميعا يا رب ويحفظ اولادنا. ويا ريت ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناة لو الفيديو عجبكم. والسلام عليكم ورحمة